Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good afternoon, guys. How are you? I hope all of you are so well. Our session today, we gonna take or start the chapter one of our novel this year, David Copperfield. Okay. Chapter one is entitled Young David. Young David. هنتكلم عن بقى ايه عن لسه بقى ديفيد هو لسه صغير حياته الأولى. خلاص هو لسه يعني young man او هو لسه بيبتدي حياته في اول النوفل. طبعا ديفيد هو المين كاركتر، هو الهيرو، هو بطل النوفل بتاعتنا، وعندنا شخصيات تانية مهمة جدا جدا، لكن هنبتدي بكلامنا الأول عن ديفيد. Okay, let's start with the first question. As I told you, my dear students, اللي معاه فيكم النوفل يبدأ يقرا في chapter 1، ولو في أي مشكلة نتناقش فيها بإذن الله. احنا بس هنأجل مع بعض البارتس للريدنج بتاعت الشباتر لحد ما يكون كله مستعد بإذن الله بالنوفل. خلاص تمام كده. هناخد دلوقتي بس الانترودكشن بتاعتنا والكويستشنز مؤقتا كده إن شاء الله لحد ما يكون كله ready with the novel. Okay. The first question. Who was David Copperfield named after? He was named David Copperfield after his father, whom he never saw. ودي كده point مهمة جدا جدا يا شباب. David never saw his father. Okay. Next. When did David's father die? He died 6 months before David was born. He died 6 months before David was born. Next. How did David's mother see her future after her husband's death? How did David's mother see her future after her husband's death? طبعا طبيعي يا أولاد إن بعد وفاة الأب أي أسرة وخصوصا الأم بتلاقي بتواجه so many difficulties في تربية الأولاد، بتصرف على البيت وعلى التربية وكده. السؤال ده بيتكلم عن البوينت دي. خلاص ازاي مامة ديفيد حاولت ان هي see her future after her husband's death. She was sure that her future will be challenging. يكون في تحدي بالنسبة لها. As she found life extremely difficult with a new baby and no husband. في عندها extremely difficult. الحياة بقت صعبة جدا جدا. The new baby and no husband. هي ملهاش husband والولد ملوش father، فيبقى عندها challenging وعندها أو حاجة تبقى كلها عن الحياة so difficult. Okay. Question number 4. Who was Miss Betsy Trudwood? مس بيتس دي شخصية مهمة جدا، ركزوا معاها قوي يا أولاد. خلاص؟ كده اتكلمنا عن ديفيد وعرفنا معلومات عنه مهمة جدا جدا. خلاص؟ اتسمى ازاي، والده مات امتى، ايه كانت مشكلة والدته بعد وفاة باباه. اوكي. Who was Miss Betsy Trudwood? She was David's father aunt. مهم جدا. She was David's father's aunt. She was the richest and the most important person in the family. هي the most richest, the most important, وكانت his father's aunt. Okay. Question number 5. What was Miss Betsy's story? Why did she live alone? نعرف بقى معلومات مهمة جدا جدا عن ميس بيتسي. ايه هي قصتها، ايه هي حياتها، وليه كانت alone? Why did she live alone? She had been married once to a young husband. زمان she married once to a young husband, but because he demanded money from her. احنا عارفين ان هي، خدوا بالكم من التعريف بتاع ميس بيتس ان هي كانت من اهم واغنى افراد العيله، فزوجها كان عايز منها فلوس. He demanded money from her and sometimes beat her. كان انسان مش كويس. احيانا كمان كان beat her. She decided they should separate. قررت ان هي لازم، ان هم لازم ينفصلوا. كلمة separate معناها ينفصل.
طبعا يا اولاد مهم جدا جدا تتابعني في الكويستشنز وفي الانسرز. لو في اي سؤال انت مش فاهم اجابته، او في كلمه صعبه عليك اول مره بتشوفها او مش عارف معناها، لازم تسال. خلاص، انا بحاول اوضح لك جدا البوينتس واربط لك الخيوط ببعض عشان انت تكون فاهم، عشان لما تيجي تقرا ان شاء الله الشابتر تكون فاهم. اوكي، دلوقتي احنا مستر عرفنا. اتفضل يا مستر حبيبي اتفضل. ينفع تشرح بس الإجابة بتاع السؤال التالت كمان مرة بس؟ طبعا يا حبيبي طبعا، شور. تاني يا اولاد. Question number 3. How did David's mother see her future after her husband's death? السؤال معناه ايه يا اولاد؟ ازاي مامة ديفيد كانت شايفة مستقبلها بعد موت جوزها؟ اتفقنا مع بعض يا اولاد ان في اي any case like this، اي حالة من الحالات اللي الزوج بيتوفى وبيترك طفل والام وحيدة، الام بيبقى عندها تحديات كتيرة وحياتها صعبة جدا. ايه بقى الانسر؟ She was sure that her future will be challenging. challenge معناها في تحدي، هتواجه صعوبات. As she found her life extremely difficult. وجدت حياتها صعبة للغاية. خلاص؟ ليه صعبة؟ لأن هيبقى عندها new baby and no husband. مفيش زوج وعندها طفل صغير. طب هتصرف عليه ازاي؟ هتربيه ازاي؟ كان عندها challenge وعندها extremely difficult life. عشان كده ده رأيها في حياتها في المستقبل. خلاص؟ اوكي؟ فانت لو أوكي. بص يا اولاد، على فكره في اجابات الاسئله مش شرط خالص انك تحفظ كل الاجابه دي. انت ممكن تعمل لها كده ايه، اختصار. ممكن تقول كده she found her life extremely difficult، اللي هو البارت ده من اول كلمه she. خلاص، she found life extremely difficult with a new baby and no husband. تمام كده يا اولاد؟ فاللي مش هيقدر يحفظ كل الانسر ممكن يحفظ من اول هنا بالظبط. في النهايه برضه هتديني المعنى اللي انا عايزه. خلاص، اتفقنا؟ نكمل كلامنا عن ميس بيتسي. اوكي. ان هي she had been married once to a young husband. زمان كانت متجوزه. خلاص، بس خدوا بالكم من البوينت دي، a young husband يعني كان زوجها صغير في السن شويه. خلاص. طيب ليه حصل بينهم separate؟ ليه؟ he demanded money from her. كان بيطلب منها فلوس and sometimes beat her. واحيانا كان بيضربها. فهي عملت ايه؟ نتيجة ده عملت ايه يا اولاد؟ she decided that they should separate. لازم ينفصلوا. طيب ايه كمان عن ميس بيتسي؟ she went abroad and died there. هي سافرت وماتت بالخارج، يعني غادرت انجلترا او لندن وماتت بره. Miss Trudwood put a small house by the sea. طبعا قبل ما تموت اشترت بيت صغير كده جنب البحر and lived there alone. وعاشت هناك لوحدها لأنها حصل بينها وبين زوجها separation، لأنه كان أحيانا demanded money from her and sometimes he beat her. وأحيانا كان بيضربها. Okay? Question number 6. أوكي. Why did Miss Betsy Trudwood decide to separate with her husband? طبعا الكويستشن ده اجابته موجوده في question number 5. ليه حصل separate بينهم separation؟ sorry. Because he demanded money from her and sometimes beat her. Again, why did Miss Betsy Trudwood decide to separate؟ تنفصل من زوجها because he demanded money from her and sometimes beat her. Next, what made Miss Trudwood not talk to David's father؟ دي بوينت مهمة جدا. لما حصل بينها وبين هير هازباند سيبريشن، ليه ما حاولتش تتواصل او تتكلم مع ابو ديفيد اللي هي كانت his aunt؟ ليه؟ She didn't speak to him since his marriage because she considered he had made a mistake in marrying a very young girl. He was much older than his wife. ما كانتش موافقة على زواج ابو ديفيد من مامته. ليه يا مستر؟ ليه كانت رافضه الجواز ده؟ لانها كانت شايفه ان هو اتجوز من بنت صغيره قوي.
هو اكبر منها بكتير، فكانت رافضه المارج ده وما كانتش بتتكلم معاه خالص. Question number 7 ده ولاد مهم جدا. So important. Again, my dear student. What made Miss Trudwood not talk to David's father? She didn't speak to him since his marriage. Because ممكن نحفظ يا ولاد من أول كلمة because. من أول هنا. Because she considered he had made a mistake in marrying a very young girl. He was much older than his wife. مستر هو انا ممكن اجاوب على الكويستشن ده بصيغه تانية باسلوبي انا؟ ممكن طبعا. ممكن تقولي كده because David's father had married a very young girl. بس لان ابو ديفيد اتجوز بنت صغيره جدا جدا، عشان كده مس ترودوود ما كانتش بتتكلم معاه. انا ما يهمنيش ابدا يا ولاد انك تحفظ typical او تحفظ بالنص، انا اهم حاجه عندي to give me the مستر، meaning. اتفضل يا حبيبي. انا عندي سؤال. هو because تقدر تيجي في اول الجملة؟ طبعا عادي جدا، او از، زي ما انت عايز. اي بص يا حبايبي، اي سؤال اوله واي او وات ميد، يعني ايه ما الذي جعل، ممكن ابداه because او as عادي جدا جدا. بس خدوا بالكم بجيب بعد because جمله كامله، يعني لازم يجي بعديها subject و verb و complement وهكذا. خلاص اتفقنا؟ طيب ها، انتوا دلوقتي فاهمين معايا كده الشخصيات والاحداث ولا في حد مش فاهم حاجه؟ ها كله تمام. كله تمام؟ لا فاهم. تمام اوكي. Question number 8. Why did Miss Trudwood come to visit Mrs. Clara Copperfield اللي هي ديفيد's mother in Blunderstone؟ ركزوا بقى معايا، كان في كذا كده ايه بوينت عايزين نأكد عليهم. اولا مامة ديفيد اسمها ايه؟ كلارا كوبرفيلد. مسز كلارا كوبرفيلد. اوكي. طيب زارتها فين؟ في بلاندرستون، دي اسم البلدة أو المكان اللي كانت عايشة فيه. أوكي؟ ليه بقى راحت زارتها؟ ركزوا معايا جدا جدا. Please concentrate. Just before David was born. الزيارة كانت قبل ما ديفيد يتولد على طول. When she heard that his mother, Clara, was expecting a baby. Miss Betsy راحت زارتها لما سمعت إن كلارا منتظرة طفل. يعني كانت pregnant وخلاص. She was about to have a baby, a new baby. She came to visit her in Blunderstone. يبقى راحت زيارتها امتى يا اولاد؟ لما سمعت ان كلارا على وشك ان هي يكون عندها بيبي. طبعا وقتها كان ابو ديفيد مات خلاص. فلما سمعت ان كلارا على وشك ان يكون عندها بيبي، قررت ان هي تروح تزورها في بلاندرستون. خلاص. دول كده اول 8 questions. طبعا انتوا عارفين من the previous year ان الكويشنز عندنا بتيجي 2 types. اول حاجه questions عاديه، بعد كده عندنا quotation وانت بتعمل عليها comment. خلاص اوكي. اول quotation: how young you are, just a baby. how young you are, just a baby. اكيد احنا ممكن نتوقع مين اللي قال الكلام ده والمين. طبعا الكومنت المطلوب منك انك تقول لي مين اللي قال الكوتيشن وقالوا لمين وايه السيتويشن، قالوا ليه. خلاص ده مهم جدا يا اولاد. لما يجي لك كوتيشن في الكويز او في الاكزام مهم جدا جدا انك تعملي كومنت. يعني مثلا اعمل كومنت على ايه؟ تقولي هو از ذا سبيكر. خلاص and whom he was talking about او to، بيتكلم مع مين، وايه هو السيتويشن كان بيتكلم عن ايه بالظبط. طبعا how young you are just a baby، فواضح هنا اللي كان بتقول الكلام ده مين؟ كلارا ولا مس بيتسي؟ ها قبل ما حد فيكم يقرا الاجابه، ممكن مين اللي يقول الكلام ده؟ يعني بتقول لها انت صغيره قوي ان يبقى عندك طفل.
ده معنى الكوتيشن. ها يا ولاد، مين اللي قال الكلام ده؟ اكيد مين اللي قالت؟ Miss Betsy. بالظبط exactly. These words were said by Miss Betsy to Mrs. Clara Copperfield, David's mother. طب ايه بقى situation؟ قالت لها ده امتى؟ طبعا اكيد لما راحت زارتها، لما سمعت ان هي expecting a baby. When she came to visit her, when she heard that Clara is expecting a baby. Okay? Next situation or next quotation. Okay? What did طب هنا بقى عندنا question عادي مش quotation. What did Miss Betsy wish or expect the baby to be? Miss Betsy لما راحت زارت كلارا اتمنت يكون البيبي ايه؟ اتمنت يكون girl. She wishes or she expected the baby to be a girl. كانت نفسها يكون البيبي بنت. كانت بتحب البنات جدا، ما كانتش بتحب الولاد، قالت لها اتمنى ان يكون البيبي يكون بنت. تمام. عندنا كمان quotation. I know I look like a child. انا عارفه ان انا صغيره واشبه الاطفال. I know I was young to be a wife. انا عارفه ان انا كنت صغيره قوي على ان اكون زوجه. and I'm young to be a mother. وكمان صغيره على ان اكون ام. but perhaps I'll die before I become a mother. بس ممكن اموت قبل ما اكون ام. برضو من غير ما حد يبص على الاجابه. تمام. حد بقى كده يقدر يقول لي مين اللي اتكلمت، مين اللي قالت؟ Miss Betsy. قصدي Miss Clara بالظبط. كوبرفيلد. excellent. طبعا هي كلارا. تمام. انتو واضح Miss Betsy. بالظبط exactly. فين؟ ثواني اجيب لكم الشيت. ايوه اهو. طبعا these words were said by Mrs. Clara to Miss Betsy. خلاص. طب قالت لها كده ليه بقى؟ ايه هو السيتويشن؟ ها، ايه اللي خلت تقول لها كده؟ ليه قالت لها انا صغيره وشبه الاطفال بس ممكن اموت قبل ما اكون ام؟ Because Miss Betsy said that she is younger to be a mother. great great thank you so much. كانت بتعمل لها replying، بترد على كلامها. هي ميس بيتسي بتقول لها ايه؟ انت صغيره قوي ان يكون عندك بيبي. قالت لها ايوه انا عارفه ان انا شكلي صغير زي الاطفال، بيبي فيس يعني، وصغير ان انا اكون زوجه، وصغير ان انا اكون ام، بس ممكن اموت. تمام. يبقى هنا يا ولاد بيتسي replying to what Miss Betsy said about how young Miss Clara was. خلاص. يبقى هي كانت ايه بتعمل replying to what Miss Betsy said about how young Miss Clara was. Miss Clara confirmed. كلمة confirm معناها أكدت، كانت بتأكد. Miss Clara confirmed what she said and added that it was early to be a mother. تمام؟ هي كانت بتأكد على الكلام ده، وكمان ضافت ليه وقالت إن هي فعلا كانت يعني كان لسه بدري عليها قوي ان هي تكون ام. ده معنى كلمه it was early to be a mother. تمام. فانت ممكن بس وانت بتجاوب تقول لي كده يا مستر والله هي كانت because she was replying to what Miss Betsy said about how young Mrs. Clara was. ان هي كانت بترد على كلام Miss Betsy لما قالت لها ان انت صغيره جدا. Another quotation. What do you call your girl? What do you call your girl? برضه هنا عايز اعمل comment. This question was asked by Miss Trudwood to Mrs. Clara. السؤال ده هي سألته لها. قالت لها هو انت هتسمي بنتك ايه؟ خلاص. David's mother asking her about her servant. Miss Clara thought at first that Miss Trudwood was asking about her baby child. ركزوا معايا ان برضه هنا في بوينت مهمة جدا جدا. What do you call your girl? الكويستشن ده سألته مس تروتوود أو مس بيتسي
to Mrs. Clara Copperfield اللي هي أم David's mother. تمام؟ asking her about her servant. تمام؟ هي كانت بتسألها على السيرفنت بتاعتها، بس كلارا اعتقدت إن الست بتسألها عن البيبي تشايلد اللي هيجي لها. خلاص؟ تمام؟ وده يدي لك فكرة إيه؟ إن الست وهي بتسأل كانت قصده ده، لأنها كانت من جواها بتتمنى يكون البنت أو البيبي اللي جاي لها يكون بنت مش ولد. لكن هي في الحقيقة كانت بتسأل على السيرفنت، لكن كلارا فكرت تسأل عن إيه؟ فكرت تسأل عن البيبي. تمام؟ تمام. question number 13. طيب مين بقى هي السيرفنت بتاعت ميسيس كلارا؟ في هنا عندنا كاركتر جديدة. she was بيجوتي أو بيجوتي. عايز تنطقها كده أو كده it's okay. بيجوتي or بيجوتي زي ما أنت عايز. Okay? She was Bigatti. Her first name was Clara, the same as David's mother first name. تمام؟ هي كان الفيرست نيم بتاعها كلارا برضو، اللي هو نفس اسم مامة ديفيد، بس طول بقى النوفل هنقول لها بيجاتي. بيجاتي. خلاص؟ اوكي؟ كده كتير، نقف لحد كده ولا ناخد كمان questions as you like. تعرف بس ان انا ايه I'm so democratic. اللي حابب ناخد questions تانية يتفضل يقول لي يا مستر كمل عادي. اللي شايف ان كده يا مستر كفايه وعشان نذاكر يقول لي مستر that's enough. ناخد كده الاراء. نبدا باياد. رايك ايه يا اياد؟ that's enough ولا نكمل؟ نكمل عادي. تمام. علي، رايك ايه يا علي؟ كده كويس. تمام. عمر، كده كفاية. شروق بقى اللي هتحسن. ها شو رايك ايه يا شروق؟ that's enough ولا نكمل عادي؟ كفايه كده خلاص. تمام كده اغلبيه. تمام يا اولاد that's enough. تمام. هنقف لحد هنا. تمام احنا وقفنا عند question number 13. خلاص. الاسئله بتاعتنا منوعه ما بين questions عاديه وما بين quotation. خلاص اوكي. thank you so much my dear students. ان شاء الله نكمل باذن الله. في بس حاجه كده عايز اقولها. المفروض ان بكره ان شاء الله عندنا منهج الاو ليفل. تمام. ف ان شاء الله ممكن اعمل لكم شيت كده يبدا منه باذن الله بكره. خلاص. في حد فيكم معاه كتاب للاو ليفل ولا لسه ما جبتوش يا اولاد؟ لا انا لسه ما جبتش. اللي اعرفه ان الكتاب الجديد هو هيكون مختلف عن الكتاب القديم عشان المناهج هتتغير في الاو بالظبط ليفل. بالظبط. طب بص فانا انا مش هقدر عندي. اجيب اي طيب كتاب. مفيش مشكله. انا عندي اقتراح. هنأجل منهج الاو ليفل دلوقتي لحد ما المنهج الجديد ينزل. خلاص. يعني بكره ان شاء الله دي اوف. بكره ما عندناش سيشنز بكره. خلاص هريحكم بكره ان شاء الله لحد باذن الله ما منهج الاو تمام ليفل ماشي. ينزل. اوكي يا حبايبي. تمام. تمام. طيب انتوا بقى ايه هو الاساينمنت بتاعكم؟ انتوا تذاكروا لي الاسئله دي كويس جدا جدا. خلاص. وفي ان شاء الله كده لينك لهوم ورك هبعته لكم على التليجرام. اللينك دوت عباره عن جوجل فورم، كانه كده بالظبط اونلاين كويز. هتفتحه عادي. خلاص. هتلاقي فيه اسئله هتجاوب عليها ويطلع لك الريزلت في نهايه الكويز. هيبقى سيمبل جدا جدا. مش هحط فيه اسئله صعبه. انت مهم بس انك تذاكر لي كويس. والنهارده او في اللينك ده هحط لكم كل الاسئله ام سي كيو. كلها ام سي كيو. خلاص. الاسئله بقى المقاليه وانك تجاوب بقى كده وتكتب انا اجلها شويه. خلاص. مهم عندي جدا يا اولاد ان الاساينمنتس اللي هبعته لكم لازم مستر احنا اتفضل. هنبتدي نقرا التشابترز امتى؟ هنبتدي ايه؟ نقرا التشابترز. لما كله يكون معاه النوفل. خلاص.
وبتهيألي انت حتى كده انت فهمت الدنيا ماشيه ازاي. يعني كده بدايه الشابتر والكاركترز والتفاصيل انت فاهمها. يعني لما تيجي تقرا الشابتر أنا من كنت النوفل فاهمها كده. انت بتقول انت اخدتها قبل كده في البرايمري. تمام، مفيش مشكله. ان شاء الله يا ولاد بمجرد ما يكون كله معاه النوفل نبتدي نقرا ان شاء الله فيه. وانا ممكن برضو ارفع لكم النوفل نفسها معموله كده، معموله بسكانر على التليجرام ان شاء الله. اوكي اوكي thank you so much my dear. see you ان شاء الله next session. فكركم ان بكره اوف ان شاء الله، وهنبتدي باذن